ادري هي تيس ابن التيس، ما تشوف شروقية شروقية بكس اختك، هاي اخت التنيج. شروقية شبيها اختك منيجة عند شروقية؟ اخ العير ابن ام العيورة، هاي سقيطة ابن السقيطة. انت محاسب روحك زلمة ابن العار، ما اشوف ناس لازمة سرة. وانت شبيك ولك انت احمد؟ شنو انت قافل علينا؟ انت شنو طيزي؟ ايش انت تقفل علينا؟ ها؟ قافل من مسوي روح رجال ولك؟ ها؟ احكي جاوبني، انت تعرف تكتب انا ما اعرف اكتب، جاوبني كتابه خلنا اشوفك انت من يا طيس طالع. ها؟ شنو ابويا انت؟ مفوخك اليوم وقافل علينا غير معروف، ليش قافل علينا؟ ما حد مفوخك؟ لك والله طرقاعة سوداء هذه، ترى قافل عليكم، ترى هيك من عندكم غير نماذج هاي الله ذبها على عزاوي، والله نماذج طايح حظ الله ذبها على عزاوي، ما ادري منين الله خلقهم وجابهم علينا. شنو هالنماذج هذه؟ شنو هالاخلاق هذه اللي الله ذبها على روسنا؟ والله لا انت ولا عشيرتك احك جوا عيري، افر بيك ناصريه خفاجه مشاخيل كلها جوا عيري احطك، وافر الناصريه بيك كلها. زين منين ما طلعت من يا عشيره؟ انت وعشيرتك اسوق عليك بالقندره. قواد جايني بطنطه ولا شروقي مداكم مدى حظكم عشيرتك ساقط. لا مو بس تعبان وعمت عين اللي سمعه، شنو هالسقيطه هذا هالطنطه هذا؟ والله شروقيه شروقيه تاج راسك ولك، شبيهم يشوفون عيورتهم طوال؟ كيفهم عندهم سلاح طويل؟ ما يجون صغير، سلاحه طويل الشروقي، خواتي قعبه. والله انا واحد من الناس اريد افتح لك الكام، شو 1 2 1 افتح لك الكام واشوفك الشروقي شلونه ابو الهنقلاين. شروقيه وهذا يمجد هذا هذا يقول له محافظات وشروقيه وما ادري شنو، مت عينك والله. انت روح بابا، روح احمد، روح عدل لسانك، روح عدل لسانك، ما ابو كياي وما ادري شنو، عمت عينك وعمت عين اللي يسمعك. طنطا جاك بس نرقيله في شر. اي وحق محمد انا مستحب قست وشفته طفر علي، اذا اطب باسمه واحد يطفر علي كائنا ما يكون، لا اطشر عرضه بالشات كله، كل شيء ولا واحد يطفر علي، انا الزم سرعة، لا اطلب مايك من واحد ولا اخذ دور واحد. زين ما اريد، لازم سرعة يقمز علي انا، يعني ورا من اصعد اطشر عرضه، والله المايك كله اللي اطشر عرضه بالشات كله، خلي يتحضر من عندي اللي ياخذ المايك، يشوفني بالسرعة واقف لا ياخذ من عندي مايك، يلزم وراي سرعة ياخذ المايك، ما له علاقة بي، بس بسرعة يقمز على كائنا ما يكون له صديقي. زين اطشر عرضه بالشات كله وحق بدي اشوف شنو هو احسن من عندي يصعد على المايك، هو مو احسن من عندي. والله انا رجال عايش بمنطقة ذهب والنت عندي ضعيف، وهذا يصعد علي ببالك صاعد مصعد علي مدفع فوق راسي لو دبابة حاطها فوق راسي، والله دقائق بدقائق انتظر المايك وهذا يصعد مترهي ابو جعد. والله اللي يحب يتعرض الدور دوري اللي هي دور ثاني، اللي يحب يطشر عرضه بالشات مستعد ينزل عن المايك واخذ دور ثاني، اللي يريد مستعد يطشر عرضه بالشات كله انا ما عندي مانع. وعلي شارب ويسكي وصاعده لامي، زين امي بعد الحجية.